نتابع أحبتي الكرام عرض صور ولوحات موجزة لضيفنا الكريم. أتلمس وافتخر واعتز في زهران واحد واحد الشيم والجود والمداح والقلق لنا لنا بلد زهران الشجاعة والكرم والجود باسمه باسمه وارثنا من جدوده واصبحت ملكه وله وله الصحابة والرواه كاسبين المجد منا والشرف والمجد للأجداد وابنها ولي ولي جارنا وحليفنا ودخيلنا والله لي يا من نلطح العدوان من دونه ولو يا من بنا والعدو نسقي كاس الموت لي نذوق.